فرامل الانتظار أو فرامل صف السيارة هي الفرامل التي تثبت السيارة بشكل كامل وتؤمنها من الحركة أثناء وقوفها. لتعشيق فرامل الانتظار، ارفع ذراع الفرامل بالكامل مع الضغط على دواسة الفرامل في نفس الوقت. لفك فرامل الانتظار، ارفع ذراع الفرامل قليلاً وأعد إنزاله بالكامل مع الضغط على الزر. عند الشروع في قيادة السيارة، تأكد أن ذراع فرامل الانتظار في وضع لا تعشيق. ارتفاع ذراع فرامل الانتظار جزئياً قد يؤدي إلى سخونة مكونات الفرامل بدرجة تزيد عن الحدود الطبيعية، مما قد يؤثر سلباً على أداء الفرامل ويسرع من معدل استهلاكها واهترائها.